السلام عليكم. recette بالقرعة الخضراء، فغنقدروا نسميهم des raviolis معمرين بالجبن والبازيليك او الحبق، فبلا عجينه غير بالقرعه. فغادي نحتاج القرعه، غادي نقطعها شرائح رقيقه كيف ما كتشوفوا معايا، فردوا البال ملي تكونوا كتقطعوا ب la mandoline. جبن الماسكاربون تقدروا ديروا الريكوتا او اي جبن كريمي، le parmesan، emmental والموتزاريلا وشوية ديال الحبق اللي كيعطيها مذاق زوين بزاف. فواحد الربيطه هكاك ديال الحبق كنغسلو كنقطعوه مزيان، كنحرك كلشي وغادي ندوز نعمر بهم القرعه. فكندير هكا واحد شوية ديال الفرماج في الوسط، كنبدا كيف ما كتشوفوا في الفيديو. فغادي نلويها هكا مربع ونحطها فوق القرعة الثانيه. المهم وهي ندرق داك الجناب ديال الفرماج ما يبقاوش يبانوا نهائيا على هذا الشكل هكا، كنظن راكم فهمتوني. بالنسبة la sauce، ففي طنجره كندير شوية ديال الزيت، البصله، الثومه و la sauce ديال او الصلصه ديال المطيشه، ورقة ديال سيدنا موسى، رشه ديال الملحة، رشه ديال السكر باش كنهرس داك الحموضه، رشه ديال الزعتر وشوية ديال البازيليك او الريحان. كنحرك كنخليها 20 25 دقيقه. من بعد كنحيد داك الورقة ديال سيدنا موسى، كنطحن كلشي حتى كنحصل على صوص بحال هكا. فندوزو دابا القرعه، كندوزها في الدقيق مزيان مزيان مزيان، كندوزها في البيض فيه شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، وغادي ندوزها في la chapelure او الخبز محكوك. فنسيت انا ما قلت لكمش باللي الوقت اللي كنت كندير la sauce فكنت حاطاها في الثلاجة باش داك الفرماج كيشد في راسو شويه. فندوزو دابا للقلي، الزيت كتكون سخونة وكنبدا هكا كنحط les raviolis ديال القرعه، فما كياخذوش وقت بزاف، فغير كنحط كنبدا كنقلب، ففيسع فيسع كيطيبوا. فهذا هو الشكل ديالهم، فكيجيو حاجة زوينة بزاف، تقدروا تاكلوهم غير هكاك او ترافقوهم مع la sauce ديال المطيشه كيف ما بغيتو. فحنا كلينا النص تقريبا ب la sauce. فما تنساوش تجربوا الوصفة ولقاكم على خير، والفيديو جديد ان شاء الله. نلقاكم على خير.